السلام عليكم حبايب قلبي شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شلونكم بعد؟ ان شاء الله تكونون بخير. جبت لكم اليوم مقطع جديد، اتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. بس اريد منكم فد خدمة صغيرونة. اتمنى اللي مشترك بقناتي دعم ومشاركة ولايك، واتمنى اللي يشوف المقطع وما مشترك بقناتي ما راح تخسر شي، اشترك بقناتي وشوف مقاطع الفيديو مالتي، ان شاء الله تعجبك. اذا عجبتك لايك واشتراك، واذا ما عجبتك براحتك انت، بس اتمنى تكون دعم من عندك. اليوتيوبر العراقي طبعا محتاج دعمكم شباب. حتى لا اطول عليكم المقطع، مثل باقي الناس مقطع طويل. مثل ما تشوفون الجيش عندي كامل. الطريقة المقطع الفيديو هذا هو عبارة عن شلون تكمل الجنود 3 ثواني بس. الطريقة هي هو نزلوا عليها، بس اتمنى الطريقة ان شاء الله تكون مفيدة لكم. مثل ما تشوفون البيكا نزلتها 5 دقائق. اسحب البربري اول جندي وارجعه اخر شي. مثل ما تشوفون البيكا كملت، العفو الجولم كمل. نرجع اعيد الطريقة على اللافة. اللافة 10 دقائق ادرب وياها بربري، اسحب البربري اول جندي وارجعه قبل لا يكمل. مثل ما تشوفون اللافة كملت. اتمنى الاشتراك بقناتي حبايب قلبي، ولا تنسون دعمكم الي واكون شاكر لكم. حبايب قلبي، اتمنى الشرح كان مفيد لكم.